فهاد اللحظة خرجت مسعودة على غفلة وقفت قدام، ما عرفاش منين جات، خرجت من تحت الارض. دخل ذاك الراجل ذاك الكهف، من بعد ما بقاش كيبان ولا غير الظلام، ودوك الناس كيسمعوا فيه تيقول له بقات كتشوف فيه من سالات الهضره والشر طاير لها من عيناه. وتقول ليه انت ضامن راسك باللي غتخرج من هذا الكهف هذا؟ قالت ليه اين باب كتقصد؟ بغى يدور راسو باش يشوف الباب منين دخل، ولكن من يدار لقى غير الكهف والحيوطه، غبر ذاك الباب منين دخل. واحد الفلاح تيسكن قريب من ديك المنطقه اللي فيها الكهف، فاق مع الصباح كيف العاده حيت كانوا الغنم ديال السي فتاح كيتسناوه باش يخرج. هز فتاح شويه ديال الخبز باش يتغدى به، شويه الماء، شويه ديال الكرموس يابس دارهم جيبو باش يقدر ياكل النهار كامل. تما غادي السي فتاح هو والغنم ديالو، كان خاصو ضروري يطلع في واحد الجبل كيقولوا ليه الاقرع، حيت هذيك هي الطريق اللي تتكون فيها الماكله اللي فين تياكل الغنم ديالو. تما غادي طالع في داك الجبل، تما كاين كيكونوا الاشجار، تيكون النباتات بزاف، تيكون الغازون، تيكونوا بزاف اللعيبات مزيانين المواشي ديالو. وصل لواحد البلاصه هي اللي كتشكل واحد الظاهره ديال الخوف كبيره في الاهالي ديال داك المنطقه، واللي كانت واحد البلاصه ما بين واحد جوج جبول. كان تما كاين واحد الكهف ما كيقدروش يدوزوا منه اهل المنطقه، ومن زمان معروف عليه اشاعات بزاف، حتى شي واحد ما تجرأ يدخل تما، وعمر شي واحد قدر يدخل. تيقول السكان ديال ديك المنطقه انه كل ليله كتسمعوا اصوات اللي مرعبه في داك الكهف، وبنادم تيخاف من داك الصوت اللي كيتسمع من تما، يعني غتوقع اي حاجه خايبه غتوقع. تما غادي السي فتاح دايز من قدام هذاك الكهف، خصو ضروري يدوز من تما، كاين هذيك هي الطريقه. كيف قلت لكم خصو يمشي لواحد البلاصه اللي فيها الماكله اللي مزيانه المواشي ديالها. تما غادي بانت ليه جالسه وشاده واحد المشطه كتمشط في داك الشعر ديالها الاسود اللي طويل، ويتخبى فتاح ورا واحد الصخره، وبقى تيشوف وخاف بزاف، وبقى تيشوف فيها من بعيد. ملي كيبغي يطلع لها كيلقاها كتشوف عندها واحد العينين كبار وزوينين، دارت ليه بالاشاره اجي وما تخافش، وعطاته واحد الامان وضحكت ليه وابتسمت ليه واحد الابتسامه اللي بانت باللي ختنا زوينه بالنسبه ليه. تما غادي غير بشويه وراد البال غادي وتيقرب ليها ونسى الغنم ديالو اللي بقى غادي، كان شاغل ليه بالو بزاف ذاك البلان ديال الكهف، خصوصا مني شاف ذاك المنظر. بقى مخلي واحد ليسباس بينه وبينها، قال لها شكون انتي الغريبه؟ حيت كنعرف النساء ديال هاد المنطقه والمدينه، ولكن انتي جديده، واش انتي انس ولا جن؟ ضحكت واحد الضحكه حتى بانوا سنان، وهي تقول ليه سير عند الغنم ديالك راك خليتيهم، وغدا في حال هاد الوقيته غتلقاني باركه في هاد البلاصه. ملي قالت ليه الغنم فتاح ضربت ليه الطن في راسو نسى الغنم، دار وبدا تيشوف الغنم ديالو فينهم، ومع شاف بحال هكا بغا يدور عندها باش يهضر معاه، ما لقاهاش، لقاه غبرات، ما لقاش ليه الاثار. تما كاين فين تخلع بزاف، وتما غادي قاصد الغنم ديالو تيقلب عليهم. ملي كتبدا تغرب الشمس اي واحد عنده الغنم ديالو كيطلع بحالاتو قبل ما يطيح الظلام، حيت هذاك الكهف ما تقدرش تدوز منه بالليل. الفلاحه والسراحه كيضطروا يدوزوا قبل من المغرب من تما. ملي كتغرب الشمس اي فلاح او شي واحد عنده الغنم كيطلع قبل ما تطيح الظلمه، حيت صعيب الحال بزاف يوصل للدار هو الغنم ديالو في الليل. وكانوا من تيوصلوا ديك الطريق ديال الكهف ما تيمشيوش من تما، كيمشيو من واحد الطريق اخرى باش يتجنبوا اي حاجه خايبه تقدر توقع لهم في داك الكهف. الا فتاح اللي قرر انه يدوز من تماكي باش يعاود يشوف اشنو وقع، واش غتبان ليه ديك خيتي اللي بانت ليه في الاول ولا لا. بغى يعرف بزاف على مسعوده، وبغى يتاكد واش هي بصح انسانه حقيقيه ولا كيف ما قالوا ليه والديه وجدوده باللي ديك خيتي اللي تما راها جن. من تما راجع لازم من حدا الكهف ويتبان ليه عاوتاني بارك، ما شافش فتاح ويسمعها قالت ليه تعطلتي بزاف، كاع ما جاوبها. ويقول لها واش انتي جنيه، ومشى ريح حدا واحد الصخره قدامها، بقى بينه وبينها واحد ليسباس اللي صغير بزاف. قالت ليه واش مازال ما متاكدش؟ قال لها واش انتي اللي كديري دوك الاصوات الخيبه بزاف اللي تتخلع الناس بالليل؟ قالت ليه ماشي صوتي بوحدو اللي كيخلع، حتى الشكل ديالي كيخلع بالليل، ولكن في الصباح تنكون زوينه. هذه هي اللعنه ديالي وهي سبابي اللي كتخليني خايبه بالليل. من يسمع فتاح ديك الهضره كان المغرب قرب يطيح ويتخلع بزاف، خاف لا تسيف ليه ويشوفها بصيفته الحقيقيه، حيت ديك الساعه قرب الليل. وينوض بالزربه تما غادي عند الغنم ديالو وقال لها انا مشيت هاد الساعه، وتقول ليه بلاتي ما تمشيش، وهي تعطيه واحد الطريف ديال الفاخر خرجاتو من داك الكهف، وقالت ليه ما تخرجش هاد الفاخر من جيبك حتى توصل للدار. من بعد اختفات مسعوده
وسط داك الظلام. فتاح شد داك الطرف ديال الفاخر اللي عطاتو ويشوف فيه بحال هكا، وتما غادي بالزربه للدار هو والغنم ديالو. ملي كان كيتعشى هو والوالده ديالو في داك الليل، عاود لمو شنو وقع، ولكن ما تيقاتوش. وباش غادي ياكد لها بانه راه ما تيكذبش عليها، خشى يدو في جيبو ويجبد الطرف ديال الذهب، قطعه ذهبيه. داك الفاخر اللي عطاتو مسعوده ولات قطعه من الذهب. يا الصراحه ديك القضيه زوينه من واحد الناحيه، ولكن ديك القطعه الذهبيه كانت سبب في دمار دوك الناس اللي كيسكنوا في ديك المنطقه، جبدت لهم صداع بزاف، وانتم غتعرفوا علاش. ملي داع الخبر في ديك المنطقه باللي راه قطعه ديال الفاخر خداها فتاح مع ديك الجنيه مسعوده، ولا الذهب كلشي ولا باغي داك البلان، كلشي ولا باغي تا هو يمشي عندها وطامع في داك الذهب اللي غتعطيه مسعوده. انقسموا السكان ديال ديك المنطقه لجوج اقسام، شي متيق هاد القصه وشي ما متيقهاش. مشى واحد خونا واحد اخر من يسمع القصه ومشى طلع الكهف ديال مسعوده باش يحاول ياخذ داك القطعه ديال الذهب، ولكن مسعوده غبرات ما بقاتش كتبان من داك النهار فاش عطات الفتاح داك القطعه ديال الذهب. مع الوقت فتاح ولا طامع في قطعه ذهبيه واحده اخرى، ولا كيدوز ديما من تما وكيتمنى انه يتلاقى مع مسعوده. من مورا بزاف ديال المحاولات باش يشوف مسعوده، واحد النهار تما غادي ويتبان ليه، وتما غادي لعندها قال لها علاش غبرتي ما بقيتيش كتباني؟ قالت ليه واش عاودتي للسكان ديال المنطقه عليا افتاح كتقولوا بواحد الطريقه وعينيها كيخلعوا بزاف بحال ما عاجبهاش الحال، حيت كلشي ولا باغي يجي لعندها والجين ما عندوش مع التبرزيط. ويجاوبها قال لها ما لقيت حتى شي حاجه اللي نقولها للوالده. قلت لها داكشي اللي كاين. وتقول ليه مسعوده شميت فيك ريحه الطمع، واش بغيتي شي قطعه ذهبيه واحده اخرى؟ قال لها انا ماشي طماع، ولكن وهي تقاطع كلامه مسعوده قالت ليه بغيت نطالبك واحد الطلبه اللي صغيره. قال لها مرحبا، شنو هو الطلب؟ قالت ليه جيب لي دري صغير، حد داك القطعه ديال الفاخر ما كتحول ذهب حتى كتحط في ايد ديال دري صغير عاد كتولي ذهب. قالت ليه سير قول للناس اللي ساكنين معاك في القبيله وجي عندي الغد ليه وجيب معاك هادشي اللي قلت لك الا بغيتي الذهب. مشى فتاح عند اهالي ديك المنطقه وقال لهم اللي بغى الذهب يصيفط ولدو الصغير راه غيجيب معاه الذهب. ومشى قال للناس كاملين، والسكان ديال ديك المنطقه فقراء ماشي شي وحدين اللي لاباس عليهم، من يسمعوا الخبر كيسمعوا في الذهب ما بقاوش فكروا كاع في ولادهم، ما بقاوش فكروا في شي حاجه سميتها الرحمه. كل شيء مصيفط ولدو، هادي مصيفطه ولدها، هادي مصيفطه بنتها. من يصيفطوا ولادهم مشاو معاهم حتى لحد الكهف، ولكن ما كملوش الطريق مع ولادهم، خلاو ولادهم يمشيو لراسهم، ووالديهم بقاو تيتسناهم تحت الكهف. ولكن الدراري الصغار ما رجعوش، في الاخر تعطلوا على والديهم وتخلعوا عليهم والديهم بزاف. والمشكله حتى شي واحد ما غيقدر يطلع لتما حيت هو غيغبر بحاله. ناضوا الرجاله ديال ديك المنطقه شعلوا العافيه وتما غاديين كاملين يد في يد قاصدين داك الكهف. ولكن قبل ما يوصلوا تما وراجعين كيجريو كاملين من يسمعوا الاصوات اللي كاينه في داك الكهف، حيت بالليل كيكونوا اصوات اللي خطيره بزاف. الغد ليه كلشي مشى عند دار فتاح، كلشي محلف عليه باغي ينتقم منه، حيت هو اللي كان السبب في هاد المصيبه وهو اللي عارف المصير ديال الدراري الصغار. قالوا ليه سير طلع عند مسعوده وجيب لينا ولادنا، ولكن الام ديال فتاح قد ساد عليه في الدار وما خلاتوش يخرج، حيت كون شدوه الناس تما كانوا ممكن يديروا ليه شي حاجه خايبه. دازوا ايام، واحد النهار وتما داخل واحد الراجل لديك المنطقه، وهذاك الراجل كما تيقولوا عارف بالدين، راجل اللي كيخاف الله بزاف، ومعروف هاد السيد هذا بالايمان ديالو وبالقبول ديالو لعند الناس، كلشي تيشكرو وكيداوي حتى المرضى اللي فيهم المس او الجن. هذا الراجل في عمره 60 عام، رقيق، وجهه مغطي بواحد اللحيه بيضة ومدور على راسو عمامه كحله، وعنده واحد العكاز في يديه. برك تحت من واحد الشجره وبغى يشرب الماء ويرتاح شويه. جا من مدينه وازان ويشوف الناس واقفين في هذاك الجبل، شاف فيهم بحال هكا وما قدرش يطلع لعندهم حيت هو راجل كبير، خلاهم حتى هبطوا. بانوا ليه دوك الناس مقلقين بزاف، هو يسولهم من يعرفوه حكاو ليه على داك الشيء كامل اللي وقع. وهذا الراجل هذا حرر بزاف الناس من الجن اللي كانوا متلبسين بهم، يعني عطاهم واحد الامال بانه ولادهم غيرجعوا لهم. الغد لي في الصباح تموا غاديين كاملين ومترأسهم هذا الراجل المتدين واللي كان غادي لقدام.
تما غادي وقاصد الكهف بلا ما يخاف بلا والو، بكل ثقة في النفس. دخل داك الراجل داك الكهف، من بعد ما بقاش كيبان ولا غير الظلام، ودوك الناس كيسمعوا فيه تيقول له: السلام عليكم سكان المكان، انا عبد من عباد الرحمن، واش تقدروا تبانوا ليا؟ راه صيفطوني السكان هاد المنطقه على ود ولادهم واحد شويه ويجي واحد الضو من وسط الكهف. الضو ماشي ديال الشمس، كهف مسدود جا من وسط قابل ديال داك الكهف، ويجي داك الضو بدا تيمشي ليمن ولا يسار، تيمشي هنا وهنا، وبدا تيسمع شي اصوات كيخرجوا من داك الحيوطه ديال الكهف. هو يسمع تيق في راسك بزاف، واش عارف باللي ما عمر شي واحد ما قدر يدخل لهاد الكهف، حتى من الناس الاصليين اللي كانوا في هاد المنطقه واللي كانوا من الجنس ديالي تا هما جن ما كانوش كيقدروا يدخلوا لهاد الكهف. انت اول واحد غيدخل هنا، اشنو بغيتي؟ قال لها بغا ترجع الولاد لوالديهم، حيت مقلقين عليهم بزاف. خرجي عندي باش نهضر انا وياك. واحد اللحظه خرجت مسعوده على غفله وقفت قدام، ما عرفاش منين جات، خرجت من تحت الارض، ولكن ما كانتش في هذاك الشكل اللي بانت فيه الفتاح، كانت في واحد الشكل اللي واحد اخر. مني شاف داك المنظر داك الراجل المتدين رجع خطوات الله، ولكن ما خافش. وهي تقول ليه: واش ما خلعتكش؟ قال لها: لا، شفت بزاف ديال الحالات بحال هكا وعالجت بزاف ديال الامراض، هادشي ما كيخلعنيش، مولف بي. قال لها: ما غنخرج من هاد الكهف حتى ندي معايا الدراري لوالديهم. وتقول ليه: ما تاخش في راسك بزاف، راه السكان ديال هاد المنطقه خادوا واحد الحاجه مقابل الابناء ديالهم، واللي كان هو الذهب، وهذوك الدراري اللي جاو راه هما المساجين ديالي وما غاديش يتحرروا، وعمرني غنحررهم وخا يتجمع الجن والانس، عمرهم غيخرجوا من هاد الكهف. قالت ليه باللي راه اتفقت مع السكان ديال المنطقه، الذهب مقابل اطفال. بقات كتشوف فيه من سيرات الهضره والشر طاير لها من عيناه، وتقول ليه: انت ضامن راسك باللي غتخرج من هاد الكهف هذا؟ ويقول ليه هذاك الراجل: غنخرج من الباب اللي دخلت منه. قالها ودور يديه في جهه الباب، مني قال هكاك شافها بدات كتضحك واحد الضحكه اللي هي هستيريا. قالت ليه: اين باب كتقصد؟ بغى يدور راسو باش يشوف الباب منين دخل، ولكن مني دار لقى غير الكهف والحيوطه، غبر داك الباب منين دخل، وتما غادي كيجري لبلاصه منين دخل، غادي كيجري وكيشوف شي بلاصه منين يخرج منها، وكيقيس الكهف بيديه وكيقيس الحيوطه، ربما يلقى شي مخرج. وبدا تيقرا في ايات قرانيه، وبدا تيقرا في شي طلاسم، وبدا تيقرا في شي لعيبات اللي تعلمهم في داكشي اللي كان تيدير في حياته كامله. واحد اللحظه سمعوا الاهالي ديال ديك المنطقه الغوات ديالو، ويتولي البلاصه مظلمه وما بقاوش جابوا ليه الخبر، وبقى مسدود عليه للابد، وما عمره ما خرج من داك الكهف، لا هو ولا دوك الولاد الصغار، ولاو سجناء ديال العالم السفلي. بقاو السكان ديال ديك المنطقه تيتسناو في الراجل يخرج هو وولادهم، ولكن عاوتاني ما خرج لا هو لا الدراري الصغار. دازوا ايام وليالي وما بانوش كاع، وبنادم عاد باش بدا كيعرف الخطوره اللي كاينه في هذاك الكهف، وتيقن باللي مسعوده راه هي صاحبه المكان واللي حقيقيه، واستسلموا لهذا القدر وعرفوا راسهم في الاخر هما اللي غلطوا، فصيفطوا ولادهم مقابل الذهب. حتى فتاح بقى تابعه هذيك اللعنه ديال مسعوده حياته كامله. دازوا شهور ومشى فتاح كيرعى في الغنم ديالو من نفس الطريق، ولكن واحد النهار ما بقاش رجع حتى فتاح بالمره، ما بقاش بان. عشراني دي نهايه القصه. اللي عجبكم محتوى ديال الرعب خليو لينا كومونتير، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.